السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صوت الغسالة عندك عالي جدا، الغسالة بتخبط، الغسالة بتمشي من مكانها، بيطلع بقع في الهدوم. اوعى تنتظر كتير وما تسيبهاش لفترة طويلة وتأهملها. أول ما تلاقي صوت الغسالة اتغير، أو ظهر صوت من الأصوات أو حاجة من اللي أنا قلتها، اللي هو تخبط صوتها عالي تمشي من مكانها، اتصل على فن الصيانة عشان ما توصلش للمرحلة دي ان الصليبة تتكسر معاك وتخش في تكلفة عالية. وممكن تغير صليبة بحلة، طبعا هتغير صليبة وحلة وبلي ومساعدين كمان، فهتبقى التكلفة عالية جدا. اما لو لحقت الموضوع في البداية هيبقى الموضوع بس مختصر على قد تغيير البلي بأمر الله. متنسوش الاشتراك